السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم مع حلويات ام ادم. اليوم ان شاء الله الوصفه الثانيه اللي غادي تكون على مرض البرد، ولكن هذه الوصفه المرض ديال البرد المفاصل والكحه يعني، وكتهدن وزوينه. جربوها وردوا عليا الخبر. هذه الوصفه اللي غادي تكون من القرنفل ومن العسل الحر، اللي كتكون واحد الوصفه اللي هي بصح. جربوها الا كتثقوا في الوصفات ديال حلويات ام ادم، ثقوا حتى في هذه العشبه او هذه الوصفه الطبيعيه اللي غادي نقدمها لكم، اللي بصح زوينه. هاد الوصفه كنحتاجوها للكحه اللي كتبقى لنا واحد المده اللي هي طويله، ماشي الكحه ديال يعني الله يستر ديال الضيقه، ولا المهم كحه اللي كتجي من الموسم ديال اللي كتجينا في الفترات اكثريه، كتجينا في الفتره ديال الفصل الشتاء الخريف حتى في الربيع راه كتجي، يعني على حسب الجو كيفاش كيكون مقلب. المهم هاد الوصفه كنحتاجو فيها القرنفل، العسل والماء طايب. هاد الوصفه جربوها وردوا عليا، كتشرب زوينه. المهم دابا غادي نعطيكم المقادير. عندي هنا القرنفل اللي كيكون بهاد الطريقه، راه موجود عند العشاب، ودابا تا هو راه شويه طلع في الثمن بزاف، كيكون بحال هكذا. القرنفل بحال هكذا. القرنفل ما كنقبضوش الحبه ونديروها هكذا، كنحيدوا لها هاد الطريبيشه هادي، ما كنديروهاش هكا، كتكون بحال هكذا. كنديروا غير هاد الحبيبات. المهم انا هنا راني منقيه قبل، غادي نشللهم بميها بارده عادي، يكون فيهم شي تراب ولا شي حاجه. وكنجيب هذاك القرنفل ديالي ملي كنشلو بميها، تقريبا كنديروا 6 الحبات 7 الحبات 8، ما كندوزوش هاد العبار حتى ل 9 ماشي مشكل. المهم ما كندوزوش هاد العبار. كنكبوا الماء اللي كيكون غليان. دابا غادي نزيدوا الماء اللي كيكون غليان، يعني هاد الكاس راه تقريبا كاس عنبه اللي كيوزن 150 مليلتر. وهاد الوصفه ملي كنخليوها تقريبا كنخليوها واحد 10 ديال الدقائق حتى تبدا يعني في واحد الدرجه اللي هي عاديه. وكنزيدوا فيها واحد الملعقه ديال العسل الحره. انا حضرت هنا 2 ديال الكيسان، مع محتاجه 2 ديال الكيسان. المهم ماشي انا اللي غنشرب 2، يعني واحد ليا واحد للزوج ديالي المهم غادي نخليو نحركوا ونخلطوا هاد العسل هكذا مزيان. هاد الوصفه الا كانت فيكم الكحه غادي تستعملوها في الصباح على الريق، يعني على الريق مازال الانسان ما فطرش وكيستعملها وكيخلي واحد شويه ويفطر عادي ويخرج يخدم يمشي العمل ديالو. كانت فيكم يعني حتى داك المفاصل والكحه في نفس الوقت، غتستعملوها حتى في الليل حتى كتبغيو تنعسوا ودافيه، يعني ماشي كتستعملوها بارده. حتى الا بغيتو ديروا كميه يعني في مره واحده، تقريبا كميه في مره واحده تصاوبوها هكذا وتصافيو وتسدوا عليها. منين تبغيوها تجبدوا داك الكويس تسخنوه في ميكرووند او في كاسرون. يعني هاد الوصفه غير ما تخليوهاش يغلي الماء ويعاود زعما بحال كيف يعني رانا كنسمعوا شي وصفات اللي كديرهم في واحد الكاسرونه وتخليهم يتبخوا. لا، هاد الوصفات ديال العشوب يعني ما خصناش نغليوهم حتى كيفوت القانون بحال اتاي. المهم حتى الا درناهم في البريقه بحال اتاي، نطيبوا الماء ونديروهم ونجمروهم بحال اتاي. المهم هذه هي الوصفه ديالنا ديال نهار اليوم. غادي تكون واحد الوصفه اللي هي صحيه، وغادي ان شاء الله غتجربوها وغتردوا عليا اعجابات تعليقات اللي ما تحرمنيش منهم. شاركوا الوصفه مع الاصحاب ديالكم والاصدقاء. نتمنى هذه الوصفه ديال اليوم تجربوها وتعجبكم، وإلا عجبتكم شاركوا في القناه، ديروا اعجاب، خليوا لي التعليقات ديالكم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. ونقدم لكم هذه الوصفه بالصحه والراحه ان شاء الله.